انت حر ولا فاكر نفسك حر؟ يعني لما بتقول رأيك بتقوله بجد ولا بيكون في حسابات تانية؟ يعني ممكن بتفلتر رأيك ده علشان الناس او المجتمع او حتى عشان الشغل. لما بتضحك عشان بتكون مبسوط من قلبك بجد، ولا عشان الناس اللي حواليك ما يشكوش انك واقع قوي؟ انت بتلبس اللي بتحبه ولا بتلبس اللي الناس بتحبه؟ بتحب اللي قلبك بيختاره ولا اللي المجتمع بيختاره لك؟ ويا ترى بتشوف كل حاجة مناسبة من وجهة نظرك انت بجد، ولا من وجهة نظر المجتمع والناس اللي حواليك اللي بيقولوا لك ده مناسب وده مش مناسب؟ طيب بتشتغل ايه؟ اللي بتحلم بيه ولا اللي بيأكلك عيش وخلاص؟ طيب سافرت، درست، اشتغلت، بس جواك حاجة مخنوقة، حاجة صوتها بيقولك انت مش ده. على فكرة احنا كبرنا وبنقنع نفسنا ان احنا احرار، بس الحقيقة احنا بنعدي الايام ودماغنا وسلوكنا وعاداتنا وتقاليدنا مربوطة بسلسلة اسمها هي الناس هتقول ايه. فالسؤال بقى، لو بكرة صحيت لقيت نفسك حر بجد، هتعرف تعيش ولا هتكتشف انك نسيت نفسك من كتر ما كنت بتمثل انك حر؟